انت جايب ايه تاني؟ خدت مراسي وقلت هفتح مشروع. تفتح مشروع بالحمار؟ اي لا ده حمار. هعمل مزرعه خيول وابقى فريسه. الله. والنعم. بحمار. اي خدت مراسي وجبت بيها الفرس ده هو. ده فرس؟ قلت هفتح مشروعي واعمل مزرعه فرسان ومزرعه خيول. ازاي يعني؟ تعالى اشتري من عندي. ازاي يعني؟ ونبقوا غنيين بقى وكده. غنيين بحمار؟ ده فرس يا دي، عرفك انت ده فرس ده حمار؟ لا والله ده حمار. فرس. ابوه فرس وما شبه اباه فما ظلم. ده فرس، انت مش فاهمك انت. فرس ولا مش فرس ده؟ حمار. فرس. حمار. يا نهار ابيض، ما انت شايف. بصي ده له ده الحمار ده. ايوه ده الفرس. طب ماشي، الفرس عليه الشعر ده كله؟ ما عشان صغير بكره يكبر وشعره يتغير. طيب ماشي، انت اللي افتح بقى، خلينا نربطوه في الانتريه. نربطوه؟ ايوه عشان نكبروه. لا سيبيه مطلوب. انت فكرك انا هوكله تبني والكلام ده ولا ايه؟ لا سيبيه مطلوب. ده انا